وصل صوتك. الكلمة الرئيسية بالنسبة لنا نحن اليوم في نجوم هي للمسرح، وكما قلنا لكم ضيفنا في الجزء الثاني من موعدنا اليوم في نجوم هو الفنان المسرحي رؤوف بن يغلان. مرحبا بك سي رؤوف. اهلا وسهلا. شنو احوالك؟ الحمد لله. ايوه فرحانين ياسر انك تكون معنا لنا على موزايك فيلم، خاصة باش نحكيو على عرض مش كيما العروض الكل بالنسبة لك انت وفي مسيرتك تبارك الله الفنية الطويلة. مسرحية إرهابي غير بون هي المسرحيه الرئيسيه نتاعك المده هذه، واللي عندك مديده وانت تخدم عليها المسرحيه هذه. فما برشا عباد حتى انه وصلوا ما في بالهمش بها المسرحيه هذه ولا العمل المسرحي هذا، دونك لو كان تحدثنا عليه اكثر. تفضل. شكرا على الاستضافه. مرحبا. مسرحيه ارهابي غرباء عندي مده حكيت عليها فعلا، وعندي قرابه العامين ونص وانا نحضر فيها، وكل مره نقولها باش نقدمها وتتخلق احداث اخرى تؤجل العمل، وفي النهاية تقدمت أخيرا في عروض خاصة لجيشنا الوطني في الثكنات وفي الأكاديميات العسكرية. العروض هذه ما نجمتش نتكلم عليها لأسباب أن هي عروض اكسكلوزيفمون معناتها محصورة للجنود وللضباط في الثكنات في الأكاديميات العسكرية، وهذا التزام مني اني ما نعلنش على الفترات نتاع الفتره نتاع العروض. اكثر من شهر وانا نعرض، والعرض الاول للمسرحيه كان في بنجردان، في ثكنه بنجردان، حيث تمت العمليه الارهابيه الوحشيه، وكانوا جنودنا الابطال معناتها خرجوا معناتها منعونا وكذبوا الاسطوره الكبرى نتاع داعش ان فهمتني ولا وين يمشيوا ينجموا يقدموا. والحمد لله هذه عروض نظمتها وزاره الدفاع الوطني لفئه الجنود والضباط، وحبيت انه انا شخصيا نقدم عروضي الاولى للجيش. اولا هما في الواجهه، هما في الصف الاول للمواجهه ضد الارهاب، ثم الجيش الوطني يعني قبل الثورة وبعد الثورة معناتها أكد في عديد المراحل من تاريخ تونس أنه هو معناتها هو الحامي الأكبر وهو السند الأكبر للوطن ولحماية الحدود ولحماية الشعب التونسي. وفي مقابل هذا قررت وقلت أنه خاصة أنه جيشنا هو في الصف الأول للمواجهة، معناها يشرفني ويسعدني أن تتوفر لي الفرصة، وقدمت بالمقترح. وفي الحقيقة السيد وزير الدفاع مشكور، يعني رغب باش العروض الأولى أيضا تتقدم للثكنات وللجنود، ولقيت من عنده تدعيم كبير، ووزارة الدفاع في الثكنات وفي الأكاديميات العسكرية ما لقيت كان التشجيع وما لقيت كان الوقفة معناتها صحيحة باش وفروا لي كل الإمكانيات باش العروض تتنظم وتتنسق في التناغم التام. معناها بطبيعة الحال نتأقلم حسب الظروف متاعهم ونمشي حسب الفضاءات الموجودة اللي هي في الحقيقة تحتاج إلى برشا مساندة وبرشا تدعيم، لأن جنودنا يحتاجوا إلى فضاءات زادة للسينما وللحفلات اللي ممكن تتوفر لهم. حاجة أخرى، عشت الفترة هذه بصراحة تجربة فريدة من نوعها بالنسبة لي أنا، ونعتبرها معناها وأنا جزء من الساحة الثقافية، جزء من الساحة الفنية، افتخار كبير. أنا خرجت بشعور بشرف كبير بالنسبة لي أخوي محمد علي، إحساس بالافتخار وبالاعتزاز يغمرني كل ليلة بعد كل عرض، إلا والخيان الجنود والضباط نعملوا لما ويفرحوا بيا، ونلقى الحب الكبير معناتها من أبطال تونس، ونعملوا تصاور كبيرة معناتها، وتقعد مع بعضنا ونقعد مع بعضنا ونتعشاو بعد العرض ونبدأ نحكيو. ولقيت تونس أخرى ولقيت توانسة أخرين. توانسة معناها الريفرنسيال الأساسي عندهم هما قبل كل شيء هو الالتزام بالوطن والتعلق بالوطن. يقول قائل ما شنو باش تسمع منهم، لكن
يعني ما تسمع حتى شيء آخر بخلاف أنه أنتم في البلاد ردوا بالكم على روحكم، اخدموا للبلاد متاعكم، اقراوا، تعلموا، اخدموا، اجتهدوا، انجحوا في قرايتكم، واحنا هنا لحمايتكم، نحميوا الحدود، نحميوا البلاد، نحسنوا معناتها شعبنا، ونحميوه من كل سوء ينجم يكون من الداخل ومن الخارج. يعني سمعت حاجات اللي قليلة نادرة في الساحة المدنية. مثلا مش نقول لك بتاع صفة المزاح، كلمة ما نجمش ما سمعتهاش بكل. كلمة ما نجمش ما تعرف ساعة تقول له خويا السلام عليكم، يقول لك لا ما نجمش. ساعة كلمة ما نجمش ولا كلمة لا صعيب هذه كيفاش باش نعملوا، ما ثماش. لا الانضباط الكلي ما ثماش. ثم عقلية انه يعني هم متعودين بانه يتصدوا لكل الصعوبات ويتحداوا كل العراقيل. هذاك انه رؤوف جاء عمل مسرحية بحذاهم، طالب حاجات احنا مش مستانسين بها، في ساعة تتريق. ثم الكفاءات الفكرية اللي شفتها عند الضباط، صدقني يعني احنا غالبا ما معناتها يغيب علينا الشيء هذا. ناس عندهم قدرة في التحليل وقدرة في التفكير قد نحتاج لها أكثر معناتها من مرة. احنا في بلاتواتنا كسوا الإذاعية ولا التلفزية. علاش؟ لأنهم هما بطبيعة الحال مفروض عليهم أنهم ما هيش مهمتهم أنهم يتطرقوا للشأن العام، وخاصة المسائل السياسية هذه معناتها ما هيش من مهامهم. لكن بالضبط. وقت اللي نحكي معاهم وهما مواطنين جنود، نقول احنا يعني نسمع منهم الطرح اللي نحتاجوا له برشا، طرح بكل معناتها لفائدة المصلحة العامة، طرح يلم طرح لمان كل الفئات مهما كانت اختلافاتنا ومهما كانت تنوعنا. الجيش التونسي صدقني فيه كفاءات وقدرات فكرية ذهنية يعني نحتاج لها برشا، حتى في ندواتنا وحتى في لقاءاتنا، باش نشوفوا كيفاش نخرجوا من المآزق اللي احنا فيها في عديد المجالات، كسوا في مسائل المجتمعية ولا حتى الثقافية والاقتصادية. بالضبط. هذه شهادة حلوة ياسر من فنان اللي عاشرهم مدة 6 أسابيع للجنود متاعنا. وبالمناسبة زاد نستغلوا الفرصة باش نجدوا لهم التحية، تحية كبيرة ياسر للجيش الوطني، لكن زاد تحية كبيرة ياسر للحرس الوطني، للشرطة، للديوانة اللي هما بيدهم زاد عندهم مجهودات جبارة في الدفاع والذود على الوطن ضد الإرهاب، وقدموا من التضحيات ما زاد. خلينا نحييهم تحية كبيرة ياسر. على كل العرض إرهابي غير بعد تقدم على حسب الأرقام مدة 6 أسابيع 14 عرض في مختلف الثكنات. وتي كنت تحكينا على الفيدباك وعلى التجربة متاعك وشنو ريت من الجنود بالنسبة للعرض هذا. نحكيو تو أكثر على العرض إرهابي غير بعد. شنو العرض هذا؟ ومن شو ولا مونودرام؟ يعني مونودرام هو راهو بيني وبينك احنا المسرح الفردي أو ما يسمى بالتمثيل الفردي في تونس دائما يتسمى بالوان مان شو. ومصطلح الوان مان شو معروف، يعني كي تشوفه في بلجيكا ولا في فرنسا ولا حتى في كندا، هما غالبا سكتشات تتخللها بعد مقاطع موسيقية، يما تلقاه شكون يرافقه فوق الركح ويغني معاه بالاكورديون ولا هو بنفسه يغني. نعمل في المونودراما. أنا أول مسرحية عملتها وان مان شو كان ذلك عام 73 في فرقة الكاف، اسمها مسرحية شي هبل، اقتباس من الكاتب الروسي نيكولا غوغول، مسرحية لو جورنال دانفو. ثم توصلت أنا مسيرتي أغلبها فهمت في المسرح الفردي. مسرحية إرهابي غير بعد هي في الحقيقة أخوي محمد علي تنجم تقول لي سي لا سويت لوجيك بعد المسرحيات الأخرى. إرهابي غير بعد هو بنفسه اللي سبق له أنه القى إعلان في جريدة عائلة تبحث عن معينة منزلية فتنكر في امرأة. جات مسرحية مثلا العسل اللي يقرب لك واللوز منبوس، ويقول لك لو كما جيت معناتها الرجولية اللي تخلف الظل مش لازم منها. بطال يلقى إعلان في جريدة عائلة تبحث عن معينة منزلية، شيش يتنكر في امرأة. السيد هذا هو إرهابي غير بعد، جاته صدمة نفسية بعد ما تنكر في امرأة،
بلقى روحه كل مرة في دار في حالة حليلة ويمشي في الشارع ويتوقف له كرهبة مرسيدس ويقول له شبيه اللوز منبوز إلى آخره. جاء إحباط نفسي، جات مسرحية ايش يقولوا له الطبيب قال له ما تبرم من الوجاية متاعك، حسيلو شنو معلوماتك على الصحة الإنجابية والتربية الجنسية، ويبعثوا للسبيسيرية حتى يتلعثم يتلكوك مسكين ما يعرفش يقول كلمة شو اسمه هذاك ايش يقولوا له. حسيلو رصد له قدام السبيسيرية يا رب يدخل ولا ما يدخلش، تفضل قالت له حاجتك بحاجة مرحبا، ويا مدام عندكش يفرش تلقى ما تتغطى، عندكش الاحتياط واجب، عندكش الزلقة فلقة. فهمتني معناتها الراجل دونك هذا نفسه إرهابي غربان عنده كبت نفساني كبير. هالشخص هذايا هو بنفسه عنده معناتها ضغوطات داخلية معناتها ما تسمحلوش باش يعني ينفتح شوية على الآخر، ياسر منغلق. كل قائل يا أخي أنت بعد وقت اللي عملت إرهابي غرباء وانت تمثل في مثلا وفي شي يقولوا له ناوي باش تعملها، باش يقول لك لا ما نجاوبك عليها. بعد هي جات نعبر ولا ما نعبرش، الطبيب قال له ما تبرم من الوجاية نتاعك لما تخرج اللي في قلبك وتسرح لسانك وتنطق وتعبر. الشخص هذا إرهابي غرباء عنده قضية متاع تعبير، عنده قضية متاع كبت من اللي هو صغير. الطبيب قال له من اللي انت صغير وجايعك سببهم برشا حاجات في الصغرى، حبيت تقولها ما قلتهاش، حبيت تشوفها ما شفتهاش، حبيت تسمعها ما سمعتهاش، كبروا في بدنك ولاو يبقبقوا ولاو يغليوا، عملوا لك الكعابر تلكمتوا ولاو لك عقد دراسات لك معقد، ركبوا على بعضهم عملوا لك المركبات. الطبيب قال له ما تبرأ الا ما تحكي على داك، هذاك هو دواك، هذاك هو ارهابي غير بعض. دونك مثلا شي يقولون نعبر ولا نعبرش، لكن هو بيدو بعد ما عبرش وضعيه ما تعبر ولا ما يعبرش وضعيته ما تحسنتش، حرق. جات مسرحيه حرق يتمنى اللي خوك عملها عام اواخر 2010 2011 حرق يتمنى حرق فهمت ولا وربي يعلم عليه. دونك هالشخصيه هذه المنعزله المكبوته هذه قعدت نتبع فيها وقعدت نواصل كل مره في مراحل متعدده. لقيت روحي انا باش نطرح قضيه ارهابي غرباء، عملت في الباك شويه واخرت التالي وقعدت نخم على المسرحيات اللي سبقت وعملتها، نلقاهم ينجم يكونوا في المسيره هذه. إذن شخصية إرهابي غرباء هو علاش غرباء؟ لأنه الغرباء هذا هو لو شون دو باتاي، الغرباء هذا هو الخطوة الأخرانية، هي الخطوة الأخرانية. يا إما يخطفوه يكملوا يهزوه وإلا نجيبوه. وش نقول له السيد هذا يردوه يحلم، يقول لي فهمت ولا وقت اللي الدولة وقت اللي أنا مغفص محفوظ مطرد مرفوس الدولة تتفرج فيها والمؤسسات عاملة روحها لاهية بيها والإعلام يصور فيها ومجلس النواب يقعد فيها أما هما وقت اللي شافوني هكاكا مدوا لي يد المساعدة وخطفوني. وقتاش هذا يقول لي توا الحكاية عندها أكثر من عامين. هي شنو اقترح عليك؟ اقترح علي عطاوني فلوس باش خلصت دواء لامي وشريت البابا حوكا نفع وخلصت الكراه والعطار والخضار والجزار وشريت البابا حوكا نفع. قلت له هي وشنو ناوي تعرفهم اظن احكي لي عليهم. قال لي نعرف ما احد منهم من قبل الثوره. كيفاش كان باندي يسولوا يجول كان سيز دوز. كيف السبة ولا كما ضربته لا وعرف كيفاش وتأقلوا للوضعية. بشوية نكشفوا شخصيات متعددة، نكشفوا شخصيات أخرى. الشخص هذا يتم استقطابه، يتم احتوائه. والسؤال المطروح كيفاش زوز من الناس من الشبكة الإرهابية قادرين يخطفوه يأثروا عليه دولة كاملة بمؤسساتها بنخبها بمنظماتها بجمعياتها بجامعاتها بمدارسها بإعلاماتها تلفزاتها وإذاعاتها بي غير قادرة أنا السيد هذا تحتوي. وش يقول لك الإرهاب يحتاج لي وهذوما ما يحتاجوا ليش؟ سؤال أنا تطرح لي أخويا محمد علي وأنا في قبل بديت عندي قرابة 3 سنوات وقت الأحداث الإرهابية القوية هذيك اللي أثرت فيها وأثرت في التوانسة الكل. قعدت نتساءل ونحكي مع الشباب الكثير منهم نلقاهم يتعاطفوا يقول قائل مش يتعاطفوا مع شدان سلاح لكن يتعاطفوا. ما نسمعش منهم باش يقول لي مثلا يلزم نقطع الدابر متاعهم هذوم. تلقاه فيسع يفركس في مبرر. قلت أنا هنا الغير حاجتين يا سي فلان يا سي رؤوف بن يغلان، يما تقف وقفتك فوق الركعة وتقول كلمتك وإلا راك باش تسكت كما سكتوا الآخرين والقضية باش تبقى مطروحة. والخطر الأكبر خويا محمد علي باش نقولوا لك أنه راو إذا ثم الغطاء الديني اليوم اللي زعما اللي به هو يتم معناه زعما الاحتواء والاستقطاب للإرهاب، يمكن غدوة الغطاء الديني يمشي ويجي في بلاصته غطاء آخر. الغرباء هذا
هو سينيال دالارم كرؤوف بن يغلان معناتها بريزونت ا توت لوبينيون، للسلطه وللنخب وللمجتمع، المجتمع السياسي والمجتمع الاقتصادي والمجتمع الثقافي والمجتمع النخبوي والمجتمع الجمعياتي، ونقولوا ردوا بالنا، هذا ولدنا وشبابنا يتفكوا من ايدينا قدام عينينا. والاسباب ما هيش فقر، الاسباب ما هيش فهمتوا ولا خاطر ثم برشا ناس لبس عليهم، ثم فراغات ثقافيه. عندما تكون العقول فارغه، عندما تكون العقول جوفاء، تصبح كل أشكال التعدي ممكنة، ويصبح كل أشكال الاحتواء والاستقطاب ممكنة. لكن عندما نملأ العقول ونحصنها، معناتها نخلق لها قدرة التحدي وقدرة التصدي قدام كل أشكال الاستقطاب. والثقافة لها الدور الفاعل، الدور الأكبر، لأنه وقت اللي باش يجي يتم احتواءه سيتم احتواءه بالعقل المدبر المدمر. لهنا خلينا، انت لنا اعطيت تشخيص كامل للوضعيه نتاعنا. انت اليوم ترانا في وضعيه غربه ولا قد احنا اي اللي تسمع فيه على شبابنا واللي تشوف فيه توا اليوم صاير غربة بيني وبينك. معناتها احنا ايش معناها غربة؟ وان شاء الله معناتها اقل من غربة، احنا نحبوا غير ونص، احنا نحبوا نوصلوا لزيرو. لكن هذا ما يكتفي، ما يكونش بالوعود. علاش قلت لك انا قبيله الشخصيه، قلت هو شي يقول لي باهي يا خويا هما استقطبوني يا خويا داكورد، هما احتووني، تفضل انت احتويني، تفضل استقطبني انت. ما عندك برشا احزاب سياسيه، ما عندك برشا نقابات، ما عندك برشا منظمات، برشا جمعيات، شبيه حتى حد منهم ما جاي يحتويني، ما جاء حتى حد منهم يستقطبني. شبيهم هما يجيوني للقهوة ويبداوا يوشوشوا لي في وذنيا حتى تحكي لي حتى تحلالي الحكاية ويقعدوني وهم وانا يعطيوني وهم، على الأقل يعطيوني وهم. الراجل يقول له فهمتني، هو صراع بين المؤلف والشخصية. يعني أنا كاتب شخصية، الشخصية تحب تولي إرهابي بالكامل، مستحيل باش نخليك. قلت له تبدا تقول انا مستحيل نكتب حرف يوصلك للاتجاه هذايا. ويا ولدي نحب نمشي للحور العين، نحب نمشي عرسولي باربع نساء، مستحيل. انا نقرر تمشي لحور العين ولا بتمشيش، انا المؤلف نقرر تمشي للجنه ولا ما تمشيش. هذه جو ما بين الكاتب انا الكاتب والشخصيه، انا الكاتب تاع مسرحيه غرباء، وانا خلقتك يا شخصيه ارهابي غرباء. بما اني يا سي محمد علي ما عنديش الفرصه باش نتقابل مع مشروع نتاع ارهابي، خلقته وبدعته وكتبته. جوستومون هذاك علاش حبيت نسالك. يعني انت كلامك وتوصيفك يعني باش نقول لك وانت تحضر في العمل هذا، اسكو حكيت مع يعني ناس تيار ديني ماشي اكثر يهز اكثر نعم. قبلت برشا متشددين، قبلت برشا ارهابي ما حررش، قبلت ياسر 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 ياسر، وقعدت مده، وصلت نعيش في فترات معناتها ازدواجيه في الشخصيه، حاجه ما تصورهاش. الشيء اللي نكتب فيه نلقاه فوق في الشارع، الشيء اللي في الشارع نلقاني من بعد نمشي نتقابل معاه، نمشي نخرج معاه، نتقابل معاه، نحكي معاه. انا ثم ارهابيين غرباء مشيت نلقاهم معناتها يهدوا. واحد منهم قال لي يا سي رؤوف شفتك في التلفزه تحكي كيفاش شبيبه قالوا لك احنا ما بقى لنا يا الحرقه ولا نمشي ونطلعوا للجبل نشدوا سلاح. وكلمه شدنا سلاح هذه شفناها حتى في التلفزه، قالوها لنا فهمتني. هي عليه قلت له، قال لي على خاطر هكا وهكا نمشي للسيد الوالي. السيد الوالي باش ما نحرجوش انا تويكا باش ما نذكروش، نمشي للسيد الوالي والسيد الوالي يعيط له ونتقابلوا معاه ونجيبه ونحطه معناتها في محل معناتها السيد هذايا ونحاولوا نحلوا له المشكل. مشاكل مطروحه، لكن نحن في حاجه الى ان نخرجوا من المنطق تعرف ساعه المؤسسه تجي تقول لك اي والله يجيونا ونشوفوهم. شو يجيونا ونشوفوهم؟ شو عندك؟ شو يجيونا؟ احنا ما زلنا عندنا وقت باش نجي نستناهم يجيونا ونشوفوهم. احنا نمشيوا للاحياء الشعبيه ونمشيوا للارياف ونمشيوا للمقاهي، واذا ادى الامر فهمت الله نعملوا اعوان فهمت الله تخدم يكونوا دي ميدياتور سوسيو، يمشيوا للقهاوي ويمشيوا للارياف ويمشيوا للاحياء الشعبيه. خويا محمد علي جوستومون ولهنا بالنسبه للارهابي غرباء، المسرحيه اللي وفات الفاز الاولى نتاعها كما قلت انت بالنسبه للعروض قدام الجيش الوطني، ما تراش انه من الاهم منها اليوم تحكي مع الشباب هذايا، تحكي مثلا الشباب هذين نلقاوه اليوم في الشارع موجود، لكن زاد موجود مثلا في السجون. اسكو
يعني قاعد تخمم وزير العدل رغب معناتها باش المسرحيه تتعدى في السجون، وان شاء الله معناتها ندوروا بها في السجون، وباش ندوروا بها في الجامعات بحول الله، وباش ندور بها خاصه في الارياف، وباش نشوفوا مؤسسات تحاول تساهم، لان الارياف غير قادره باش تنجم معناتها المتفرج يشري العرض هذه. في بالك ثم مسرحيه في بلجيكا اسمها جهاد. المسرحيه هذه مثلوها دي بلج دوريجين ماروكان، خذت سكسي كبير. لو غوفرنمون بلج قرر باش المسرحيه هذه يتم اعتبارها دوتيليتي بوبليك، فمكنت المسرحيه هذه واصحاب المسرحيه ان تدور بلجيكا كامله في المدارس وفي الجامعات الكل. معتبره السلطه هذه البلجيكيه معتبره ان المسرحيه هذه سلاح ضد الارهاب، لابد من تمكين ان يوصل. انا بحول الله ومره اخرى ارهاب غير باع سلاح ضد الارهاب، سلاح ثقافي ضد الارهاب، التحدي الثقافي ضد الارهاب. وبالطبيعه لابد ثم انت تعرف خوك نخدم في المسرح الساخر، يعني فيها الضحكه فيها السخريه. هو محمد علي يقول له وقتاش وقع هذوما جاوك وخطفوك وحبوا، قال له تو عندها عامين ونص. قال له وين نحلوا المشكل؟ قال له كيفاش باش نحلوا المشكل؟ قال له نرجعوا بالزمن التالي، نعملوا زوم ونشوفوا والوقت اللي انت حكيت عليه مغفص محفوس مطرد مرفوس ندخلوا فيه باش نغيروا مجرى الاحداث. قالوا احنا نرجعوا، اما هم ما يرجعوش، الوقت تعدى وفاه. هذاك في الواقع قلت له الوقت تعدى وفاه، اما في المسرح انا مؤلف، انا نجم نرجع، انا نرجعك بالزمن التالي، نجم نرجع بيك قرن التالي وتبدا حي وتاكل وتشرب وتلبس الى اخره. قال لي شنو نعمل؟ قلت له نكلموا وقتها رئيس البلديه اللي قلت لي طلبته في رخصه ما عطاكش رخصه، ونكلموه. واذا لازم نكلم رئيس الدوله ونكلم رئيس الجمهوريه ونكلم رئيس مجلس النواب ونكلم الاسبيرانس ونكلم الكلوب ونكلم النجم الرياضي الساحلي ونكلم نادي صفاقس، ونقول لهم عندكم خيارين، يا السيد هذايا نعاونوه باش ننقذوه ويخرج من المأزق اللي هو فيه باش ما يفكوهش ويبلعوه، والا راهو باش ترسينا في كارثه بكلنا وتتحملوا مسؤوليتكم بكلنا، رياضيين وثقافيين وسياسيين ونقابيين واقتصاديين، نتحملوا المسؤوليه هذه. كيفاش نعملوا؟ نرجعوا قلت له بالزمن التالي، الو نعمل له السيد رئيس البلديه، بربي راهو عندي واحد فنان انا نحكي معاك توا في قروك، هنمثل في شخصيه متاع مواطن مدمر باش يترشق، طالبك في رخصه ما عاونتوش، ممكنش تصلحوا الوضعيه. يقول لي هو باش يقول لك ما يستجيبش للشروط. يا به ما يستجيبش للشروط معناتها يموت، باش يقول لك القرار بتاع المجلس البلدي ما يسمحليش. ما نجموش نبدلوا سيد رئيس البلديه القرار، القانون ما يسمحليش، ما نجموش نقراو. يعني ديما ثم تحديات، ديما ثم تحديات، ديما ثم البيروقراطيه هذه زاد راهي جزء من الأجزاء، جزء كبير من سبب الاحباط عند الشعب التونسي وعند خاصه الشباب. دونك نقابل فيهم، والمسرحيه والحمد لله قدمتها انا للجيش التونسي وكانت نالت الاعجاب الكبير، اتنفست وتفرحت. يلزمني نذكر اللي وزاره الثقافه عاونتنا زاده بالمواد التقنيه، يعني الماتريال تكنيك، باش وصلنا معناتها تعدينا صعوبات سور سو بلان لا. التنظيم كان من وزاره الدفاع، مشكوره مره اخرى. بالطبيعه بما انه العرض كان في الثكنات والبذر. اخر سؤال بالنسبه للعرض هذايا سي رؤوف، ارهابي غير باع، اخر عرض كان نهار 7 جان في يعني بالنسبه للعروض المخصصه للجيش الوطني. العروض الجايه وقت باش تبدا في اخر فيفري بحول الله، لو 28 فيفري باش تبدا في صفاقس. لهنا باش تتحل للعروض العامه بحول الله. قداش عندك من عرض في الاشهر الجايه؟ عندي جو بار على ليترونجي بيانتو، دونك فان فيفري باش نبدا بصفاقس، ثم عندي سوسه، ثم عندي بحول الله في تونس ايضا، باش نمشي المدنين، باش نمشي القصرين مره اخرى، وباش نمشي الجربه، وباش نطلع البنزرت وتتواصل. تبارك الله فما مجموعه من العروض نرجعوا نحكيوا عليها اكثر. الحاجه الوحيده ما احناش نقولوها، هل الارهابي هذا كمل بالضبط ولا قاعد في الغير؟ لا خلي في السسبانس، باش يعرفوا العباد شنو هي الامور وكيفاش صار. اي نعم حكيت لك عليها وبارك الله فيك، ما حبيتش تعلن عليها. لا مانيش نحكي عليها، نخليها سسبانس. بارك الله فيك الفنان المسرحي رؤوف بن يغليان، حكيت لنا على العرض نتاعك ارهابي غير باع. العروض بالنسبه للجيش وفات نذكركم في 28 فيفري. العرض الاولاني بالنسبه للعموم باش يكون في صفاقس. بارك الله فيك.